هذا زائد هذا. ورب العزة انه في حشرة والله. اسالك بالله. والله حشرة سوداء كانت تتسبح فيه. اسالك بالله. اي والله فوق ظهرك، والله ورب الكعبة. اليوم قررت اني اعاقب وانتقم من الشخص اللي اسمه فيفول للاشياء اللي تسبب فيها معي. الشيء الاول انه سوالي مقلب السيارة. عشان كذا قبل لا اسوي لك العقاب والانتقام، فيرفول من الاشخاص اللي يبغى يوصل 5 مليون باقرب وقت. في زر احمر موجود، انت لو جيت ضغطت زر الاشتراك والله العظيم راح تفرق بشكل مرة كبير. وعن فيرفول راح اقدم انا بالنسبة لي giveaway لثلاث اشخاص من المشتركين الجدد في قناة فيرفول. الكل شخص راح يكون له 500 ريال. احنا يا جماعة نقدر نشوف المشتركين اللي اشتركوا جدد في القناة، فباختار هذا الشخص وهذا الشخص وبرضه هذا الشخص من المشتركين الموجودين من زمان. فلا تنسى اضغط زر الاشتراك وخلونا نوصل دحوم الى 5 مليون مشترك في اقرب وقت. ولكن دحوم، صح انه انت سويت فيني الاشياء هذه، فانا الان راح اعاقبك وانتقم منك بطريقتي. اول شيء احتاج اني اسويه اني استدرج فيرفول وادخله في هذا الصندوق باي طريقه كانت اللي ما مستحيل يقدر يطلع منه. راح اخليه يقرر عقاباته منه. على سبيل المثال اختار رقم 16، راح اطلع له عقاب رقم 16. عنده 30 فتحة، وفتحة واحدة هي الوحيدة اللي تسمح له واني اطلعه من هذا الصندوق. فاول شيء لازم اسويه هو اني اكبش دحوم واقول له اني دحوم عندي لك هدية ابى اقدمها لك، واغطي عيونه واروح استدرجه الى المكان هذا، ثم ابدا لعبتي واقوم اسوي فيه الويل. ف let's go، خلونا نشوف وش نقدر نسوي. السلام عليكم. اهلا وسهلا. هذه الجلسة الخاثره. حياك. هذا الجلسة الخاثره دحوم. هلا. ايش سويت؟ طبعا عشان تعرفون الاشياء اللي تصير في اوقات فراغ دحوم، هو من محبين لعبه League of Legends. دحوم، حاب اقدم لك هديه. اسلم. اي والله بقدم لك هديه، مو بنت اطيب مني وذا. ايوه. لا والله اقدم لك هديه. وش ولا الهدية؟ ابى احتاج شيء منك. وشو؟ الشيء الاول ابغاك تربط نفسك. ليه؟ والله احتاج انك تربط نفسك أصلاً. ليش اربط نفسي طيب؟ لانه ما ابغاك تبعد عن ناظري. في شيء يخوف؟ لا لا، وش قل والله. ما اسوي لك اشياء تخوف انا ما بجيب لك سحليه زي احمد ويقعد يذبح الناس الشيء الثاني فيه ابغى اغطي عيونه في الهدية اللي جتني بصراحة رهيبة، فغطي عيونك. بسم الله. لا تشوف دحوم، تكفى. والله العظيم ما لا تشوف، ترى بتخرب الهدية وتخرب مفاجاة. ها. تعال ها. يمين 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 يمين. ها. امشي لا. امشي امشي. لا لا ها. يا ابن الحلال ايش فيك انت؟ ها. امشي، ابيك تدنك. كيف ادنك؟ دنك، ابغاك تنبطح. انبطح؟ اي تمشي على ركبتيك. ابغاك تمشي على ركبتيك. سمعت الكبي؟ إي، سمعت. عجزت. امشي برضو، امشي برضو، امشي امشي اكثر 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 زين. اكثر زين. اكثر اكثر. stop. ها. حلو، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. خليك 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 خليك. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. افتح. ها؟ افتح. مرحبا والله ومسهلا. ها؟ هلا والله. بدر؟ هلا بالطيب الغالي. هلا والله براعي، هلا والله براعي المقالب والحركات. هلا والله براعي مقلب السيارة. بدر شو سوي لي؟ يا مرحبا والله لا اصور مقطع على راسك. ليه؟ قسم بالله لا سويت اصور لك؟ مقطع على راسك الحين. كم مجهز؟ ايوه. وين الهدية؟ وين الهدية؟ إيه؟ ايه وين الهدية؟ الهدية هذا المقطع. ورب الكعبة هذا انا ايش المقطع سويت عشان الهدية. اخذ هذا الشيء؟ ابى اصور هذا المقطع. المنتج مين اقرب الاشخاص لك؟ عمر. عمر، ورب الكعبة اني متفق معه، ابى اصور هذا المقطع وراح ننزله في قناتك. قسما بالله ورب الكعبة. عندك 30 فتحة. عندي 30 فتحة. فتحة واحدة راح تطلعك. واحدة منهم تطلعني. نعم. يعني تعاقبني على نفس 29 فتحة، كويس؟ ايه. فيها عقابات سهلة لدرجة انه ممكن تكون لعبة تلعبها، وفي عقابات صعبة لدرجة انه ممكن تطلع من الصندوق هذا وتذبحني، لانه في حية بالموضوع. ايه؟ لا ورب الكعبة بدر، اقسم بالله اخر ما بيني وبينك ورب الكعبة. والله دحوم اني اعزك واغليك، تمام؟ ورب الكعبة اخر ما بيني وبينك. ولكن اذا طلعت الحية قسما بالله العظيم لحطها. في عندك 30 فتحة وبلعبها جد يا دحوم. هو على طريقتك مع complex مع عمر طريقتي. ورب الكعبة لو كان لك يد في هذا الموضوع انك بزر. اختر رقم من 1 إلى 30. من 1 إلى 30؟ نعم. أنا باخذ الرقم الأول، أبي 21. بسم الله الرحمن الرحيم. جاهز دحوم؟ جاهز. شي. بدر. يما، بسم الله الرحمن الرحيم. لا شكلك. هذا يعني متوسط الى خفيف. ورب الكعبة جاني كف، جاني والله، هي والله ورب الكعبة يا بدر، ورب الكعبة جاني كف. رقم 21 يا جماعة سوينا عليه X. اختار رقم ثاني. اختار 9 هنا. رقم عندي. 9. جيبوا مدرب الحيوانات اللي جبناه. ها؟ جيبوا مدرب الحيوانات. هي مدرب وشو؟ جيب تعال تعال، هذا ايوه، لا امسك، جيبه. بدر ورب الكعبة لا ازعل عليك، ترى هي حركات مبزره تجيب اصبر الحيوانات. اصبر. بدر والله تخريج بدر. طلع يدك. بدر. بتطلع، طلع يدك. بدر. مدرب الحيوانات. بدر. ورب الكعبة لا ازعل عليك قسما بالله بدر. طيب. هي طل. ها؟ طل. اطل من وين؟ طل من عينك. ها؟ استغفر الله، ايه ورب الكعبة مو بصري صح؟ بدر. والله دخل من ها؟ يعني خفيفة، بسيط بسيط. شو رقمك المفضل؟ 7، لكن ما انصحك دحوم ابدا والله. وين 7؟ لانه ممكن يكون في حيه. ورب الكعبة بدر ما تسوي فيني، انت قلبك طيب بدر. ورب 7 تكفى بدر، تكفى بدر، الكلمة ايش تعودني، تكفى. والله يا جماعة، والله يا جماعة انه يعني ترى يعني في النهاية ترى انا يعني حنون ولطيف. بدر والله كلمة ما اقدر امد يدي. هذا هو رقم 7، تمام، ولكن بطريقتي. بدر ورب الكعبة. بدر ورب الكعب ما راح تاخذ الرقم والله 7. استرجل. ها سوي. صور رجال. سو. طيب بمسك يدك بس. يلا ها. مسكتها، حس بالامان. ايه ها سوي اللي تبي. خذ المفتاح، خذ المفتاح، هذا المفتاح، خذ المفتاح، ما راح اعطيك اياه بامان. الله بالله قاعد تعضني بفمك؟ اي والله قاعد اعطيك. الله يا اخي. ايه لو تجيب لي حيه انا ما عندي مشكلة، اهم شيء انه يدي انا اقدر ادافع عن نفسي. دافع عن نفسك، انت دافع. ما فهمتني، انا اتعاطف معك يا عزيزي المتابع، انا اتعاطف مع بدر عشان افك الكلبشه. ليش؟ امسك الحية واذبحها. إيه. اكلها اكل. طيب جيب. دحوم اذا كنت رجال إيه. اختار 29، اذا انت رجال ولد ابوك وامك إيه. اختار 29، هذا 29 اذا انت تبي تشوفه، هذا هو. okay. طلع يدك منه اذا انت رجال. وانا رجال غصبا عنك بطلع فيه 20. 20. إيه. 20 محظوظ المحاظيظ بكل بساطة. إيه. حلو، الشيء هذه لعبة. إيه. كويس، واللعبة انا ادري ان دحوم انك يعني الله بالخير فيها. سبق. حلو، اي والله العظيم. إيه. هذه هي اللعبة، تمام؟ كل اللي عليك انك تحلها. انا ابوك. لا. صبر. لا لا عادي عادي عادي، انك تحلها بس. ها؟ انك تحلها. وشو؟ Rubik cube. ها؟ مكعب الالوان. الله يقطع شكلك. وحاطها على المستوى السهل مرة، بس دحوم فكر فيها، لا أسهل شيء. تخربطها كثير. اسهل شيء؟ سهل مرة. ها. والله العظيم انه سهل مرة. طيب انا بحلها، تتحداني؟ سهلة مرة والله العظيم، جبت لك شيء تحداني؟ سهل. حلها. حليتها. حليتها، جبت لك شيء سهل والله برب الكعبة. طب صعبها علي شوي. يا اخي والله دحوم ال IQ عندك 50 يعني، انا يعني الله بالخير. اختار رقم. هذا. ضروري انك تختار رقم. هذا كم ما أعرف. رقم 11 جانا. ما امسك كوب شاهي. كوب شاهي. ايه انا على فكرة ايه. ايوه. يا اخي. ما هو كوب شاهي هذا، ما هو كوب شاهي هذا، كوب قطن. اصبر، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. تعال تعال. كتب كتب. يا ابوي والله كذا قوي مرة. يعني والله قربت تطلع. ايوه كتبت معي. دحوم وش الرقم اللي جاي؟ ركان ابيك تحط رقم، ابيك تحط يدك ايه؟ برقم 17. ابي اسلم عليك بس. يلا سلم. يلا سلم عليها. ايوه داري داري، حطيتك رجلي. كلب. تبي 17؟ ايه. يلا طلع يدك. بسم الله الرحمن الرحيم، هذا هو رقم 17. طلعها كاملة. ها. رب الكعبة لا. يبين هاي. okay يلا يلا طيب فكها خلينا نشوف. oh my God. وشلون بتفكها؟ لا تمزح. والله وشلون ورب تفكها؟ الكعبة بدر تمزح. وشلون تفكها؟ بدر شلون بفكها؟ ما اقدر افكها بنفسي. وشلون تفكها طيب؟ لازم انت تفكها. طيب طلع يدك عشان افكها. هذا مو عقاب يا بدر. هذا ايه؟ مو عقاب هذا يا بدر. هذا وشو؟ يلا ها، لانه صعب ادخل اطلع يدي. ها يلا. الله يلعن ام القهر. عرفت ليش ابغاك تطلع من فوق؟ الله يقطع ام القهر. الحين دحوم، هل لو طلعت يدك مرة جديدة ابى احط لك زيادة؟ شعر يدي كله راح. ايوه حاول حاول عادي حاول. ايوه اي صياحك طرب. آخ. بدر تكفى شيء. يلا يا اخي. ثبت. صياحك طرب. يا طفل يا معتوه. وش تبغى؟ ايش هذا، شعر قرد؟ اللي بعد دحوم. اختار 13. 13. ايه. وينه 13؟ وينه؟ يدي تعورني من الصمغ. من هنا رقم 13. يا ساتر يا دحوم، رقم 13 مصيبة يا دحوم، ليش اخترت رقم 13؟ هذا زائد هذا. يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا اخي. دحوم تراه لون مع حشرات. ما اقدر اشوف لان عيني مغمضه بسبه اللي حطيت فوق راسي قبل. طيب والله دحوم انه في حشرات والله. أحلف. قسما بالله. أسألك بالله. ورب العزة انه في حشرة والله. اسالك بالله. والله حشرة سوداء كانت تتسبح فيه. اسالك بالله. اي والله فوق ظهرك والله ورب الكعبة دحوم. شفتها ولا ما شفتها؟ ما قدرت اشوف عيني. نظرة قدامك هي. رقم 13 انتهينا منه يا جماعة. تمام تمام. دحوم اختار رقم. كم اخترت قبل شوي؟ 13. ابى اختار 12. 12؟ ايه. احسنت. رقم 12. بسم الله الرحمن الرحيم. جاهز؟ جاهز. وشو؟ لا والله مويه؟ وش تتوقع؟ مويه. تتوقع انه مويه؟ ايه صح؟ ما اقدر افتح عيني واشوف حتى بدر، عيني خلاص حمرا صارت مستحيل. إيه عوافي دحوم. اشوف. ها؟ ايش ذا؟ بدر ما اقدر اشوف. ليشك داتك يلا هيك. والله شلون يا اخي ما يمديني اجيب على شعرك. عيني حمراء صارت كلها لون ما اقدر. كتفي والله العظيم اني عرفت، والله العظيم يا بدر اني عرفت. شيل القدرة حقتي زي اخر مرة. شكلي ضحكت. شيل القدرة حقتي بشيلها عنك. كذا هنا شيلها. ما هذه. يلا بسم الله بسم الله عليك. تعال رب الكعبة لا اخرب شعرك. تعال اختار رقم. طيب انا ما اشوف، بختار عشوائي لان عيني حمراء. تمام تمام. بختار هذا. كم؟ هذا رقم 19. يلا رقم 19. بسم الله الرحمن الرحيم وبه ايش نستعين. رقم سهل بسيط، هذا هو، هذا بس. ها لا يا ناس اقسم بالله اني ما اقدر اكمل المقطع، ما اقدر اشوف. وش الرقم اللي بعده؟ وش الرقم اللي بعده؟ وش تبي تشوف؟ هذا كم؟ هذا رقم 5. ما تبغى رقم 29؟ ها؟ رقم 29. لا ما ابغى. رقم 5. طلع يدك. بدر والله ما اقدر ارفع تحتي اللقو يألم اقسم بالله. طيب رقم 5. طيب دحوم عشان بس تعرف. ايه بدر امزح خله. دامك وصلت الى هذه المرحلة من المقطع اتمنى انك تكون مشترك، واذا انت تتوقع ردة فعل دحوم بالشيء اللي احنا مسوينه في هذا الشيء اشترك عزيزي المتابع واضغط like واضغط جرس. ابى انتظرك، ابى اعطيك 3 2 1. اشتركت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا ليش مرة ثانية؟ وقف. كملت اشتراك؟ شوف كم باقي، ابى اكمل عليه. ايش اللون ذا؟ يا بدر خلاص. ايوه بدر يرحم امك ابغى اطلع. ما في مشكلة، اختر رقم الطلوع وابشر. طيب مو بالرقم ولا بالرقمين؟ اختر. عزيزي المتابع انا استاهل المقطع هذا. عاقبت بدر وبدر يبغى ياخذ الدين، ولكن شكوى لله شو اسوي والله صراحة يعني اختار هذا. هذا كم؟ كم؟ كم هذا؟ وينك أنت؟ ما عيوني ما تشتغل، عيوني ما تشتغل. انت في يمين، يسار، فوق. يمين. كم؟ يلا دحوم، هل ها؟ انت متاكد؟ والله أنا متاكد، ما اعرف كم، اقسم بالله اني حطيت يدي وانا ما اعرف كم لاني ما اقدر اشوف. دحوم، ها؟ اخترت رقم واحد. ها؟ اخترت رقم واحد انت. قل والله. رقم واحد هو رقم الخروج. قل والله العظيم انه واحد. اي والله رقم واحد، ورقم واحد هو الخروج. هذا رقم واحد؟ اي والله. اسالك بالله. قسما بالله. قل قسم والله بالله. العظيم هذا رقم الخروج. طب انا والله كيف اطلع الحين؟ قسما بالله اني متمني انك مختار رقم 29. طب عادي اسالك بالله ايش كان في 29؟ 29 حيه. قل قسم بالله. والله العظيم. طب تدري بدر ان هذا ممكن تكون اخر علاقة بيني وبينك؟ انا داري معلش. ما بيني وبينك. عوافي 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 دحوم، عوافي دحوم، في اشياء كثيرة والله ما سويتها، لكن انا قلت لك ابلعبها وانت بتعيش التجربة. طيب اذا تصادق شلة الصندوق. بسم الله. اعطيك مقطع والله جد ترى ما اشوف، والله ما اشوف. يلا اطلع. قسم بالله ما اشوف. اطلع اطلع. اذا تصادق ارجع ارجع، قم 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 شوي شوي. قم. يسار يسار، انت شوي شوي شوي. يلا يسار يسار. ارجع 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 ورا. زي ما قلت لك، هذا شيء، هذه هديه مني لك. إيه. هذا المقطع راح ينزل في قناتك. انا سويت لك مقدمه المقطع، إيه. وسويت لك خاتمه المقطع، إيه. وانت نجم المقطع يا دحوم. إيه. فعشان كذا ايش تقول لهم بقناتك؟ ابغى 5 مليون. يا جماعة لا تنسون ال like والاشتراك. باقي الدحوم كم؟ 500,000، 600,000. 600,000 على 5 مليون، فلا تحرمونا من صالح دعائكم والتوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. مقدمة خاتمة قناتي. مع السلامة، نشوفكم مقطع آخر، مع السلامة. طيب يا عيال ما نشوف ورب الكعبة. يا ابوي انت لشراطي انا. ها؟ انت لشراطي. ما اشوف وينك؟ بدر. اشمل. بدر. برد. كم شاور هنا؟ ها؟ ايه فظيع. ريان. ها؟ وينك؟ تعال ساعدك. ريان. وينه؟